السلام عليكم. معكم زميلتكم فاطمة محمد من النادي الطبي الجامعة الهاشمية. اليوم إن شاء الله رح نكمل فيديوهات الأناتومي. رح نشرح موضوع الريسبيراتوري سيستم بارت 1. رح نحكي كيف الهواء من لما يفوت على النيزل كافيتي لحد ما يوصل اللونجز، وإيش هو الأورجان اللي بيتم فيه عملية الريسبيريشن. رح نحكي برضو النيزل كافيتي إيش بتحتوي ومن إيش بتتكون. ورح نحكي عن أكتر من شغلة. فنبدأ بالريسبيراتوري سيستم. includes عندنا respiratory air passages. حكينا أول إشي عندنا اللي هو النيزل كافيتي اللي بفوت منها الهواء عن طريق النوز، بعدين بتروح للنيزوفارينكس. النيزوفارينكس هي عبارة عن المنطقة اللي بتكون ما بين النيزل كافيتي وما بين الفارينكس. اللور respiratory tract بتكون من اللارينكس، من التراكيا، وفي عندنا البرونكاي مش واضحة هون يمكن أوضح. هاي التراكيا وبتتفرع برونكاي جوات اللنغ اللي هي اللي بيتم فيها التبادل. نيجي هون رح نكمل اللي هو الريسبيراتوري سيستم includes. حكينا ايش الاورجن اللي بيعمل عملية الريسبيريشن، اكيد هو اللانجز، مش كتير معروف. ايش مهمتها؟ بتعمل اير ديستريبيوشن، بتوزع الاكسجين، وبتاخذ ثاني اكسيد الكربون اللي هو الكربون دايوكسيد، وبتاخذ برضه معه بتاخذ الكربون دايوكسيد، وبتاخذ برضه الويست برودكتس وبتطلعها برا جسمنا. فهلا رح نيجي نحكي برضه عن اشي كتير مهم موجود في البارانيزل ساينسز، واللي هو البارانيزل اير ساينسز. هي عبارة عن فتحات، هاي الفتحات بتكون مليانة فلويد او اللي هو مليانة هواء، اللي هي air filled spaces. بتكون موجودة غالبا اللي هو في المناطق اللي بتكون حوالين العين، فوق العين في الفرونتال بون، تحت العين في الماكسيلري بون، ورا العين في البادي اوف سينويد، وبالنص ما بين العينتين في الفيمويد بون. هلا ايش مهمتها؟ اول شيء اصلا تسموا هدول الاير ساينسز باسم فهي تسمت هاي الاير ساينسز بالنسبه للبونز اللي هي موجوده فيها. فالموجود في الفرونتال بون سميناه فرونتال اير ساينس، ماكسيلري اير ساينس، سفينويدال اير ساينس، واكمويدال اير ساينس، وهيك. هلا ايش مهمه هاي الاير ساينسز اللي بتكون موجوده في هاي البونز؟ عشان تخفف من وزن السكال، بالتالي احنا بنقدر نحمله. فبيخفف وزن السكال. ثاني شيء بعمل اللي هو الريزونانس اوف فويس، اللي هو وضوح الصوت، لانه لو كانت هاي الاماكن كلها مغلقه وكلها بونز وكلها عظام راح نلاحظ انه الصوت بيطلع مكتوم. واخر شيء اللي هو الورمينج اوف اير، اكيد لانه اي مكان رح يمر منه الاير انه رح يكون اللي هو ضمن الاير باسجز بيحتاج انه يعمل ورمينج للاير. وفي بعض المناطق بتروح تعمل كلينينج برضه للهواء اللي بفوت، مثل اللي هو النيزل كافيتي. طبعا ممكن انهم يكونوا موجودين هدول البارانيزل اير ساينسز اللي هو خلال فترة الطفولة، ممكن انهم ما يكونوا موجودين. اذا كانوا موجودين رح يكون حجمهم small in size. هلا they are lined by، كلياتهم محاطين بريسبيراتوري ميوكس ممبرين. هذا السبب اللي بخليها تعمل warming of air، لانه من اهم وظائف الريسبيراتوري ميوكس ممبرين انه تعمل warming للاير. طبعا كلياتهم بصبوا افرازاتهم في lateral wall of the nose. هلا هون يمكن اوضح شوي، هون يمكن هاي الصورة اوضح شوي، انه انا بلاقي انه انا هي حكينا انتبهي اللي هي air filled extensions تكون موجودة في النيزل كافيتي 4 pairs، انه كل واحد فيهم بكون موجود على شكل بير، ما في بس واحد اللي هو الفرونتال اللي هو ساينس لحاله، هو بنلاقي بير منهم، وكل اشي نفس، يعني كل البقية نفس الشيء. فهي فوق العين بالضبط بلاقي الفرونتال، تحت العين بالضبط بلاقي الماكسيلري، بين العينتين بلاقي الثمويدال، ومن ورا العينتين بلاقي السفينويد. هلا هون رح اجي ابلش باول وحده اللي هي عباره عن الماكسيلري اير ساينس، بتكون موجوده تحت العين. تمام. هلا هي اكبر اير ساينس موجود في السكال. inside the body of the maxilla. اكيد حكينا لانه كل اير ساينس اخذت اسمها اصلا من اسم العظمه الموجوده فيها. الشيب تبعها pyramidal in shape. الابكس تبعها بيكون towards اللي هو الزايجوماتيك، اما البيز بيكون towards the nose. يمكن هون بنلاقيها اوضح شوي، هيو الابكس اللي هو طرفها اللي بيكون لجهه الزايجوماتيك، والبيز اللي هو بتكون لجهه النوز. النوت الموجود تحت بحكي انه احنا اجينا اخذنا هذا اللي هو الساجيتال سكشن او الباراساجيتال سكشن. بلاقي انه انا عندي 2 مولر توث. المولر توث هم هدول 2 مولر توث. هذا الوزن اللي احنا ما دخلنا فيه اصلا بيظهر بعد يعني بيظهر من سنة 17 30 سنة. والبريمولر توث ما قلنا فيه. وهلا نيجي نحكي هون عن الفيرست مولر والسكند مولر تيث.
هدول هم اللي بيكونوا متصلين هون بالزايجوماتيك او قصدي بالماكسيلري اير ساينس، بيكونوا متصلين فيها. طبعا ممكن انه يكونوا متصلين بشكل مباشره بدون ما يكونوا اصلا متصلين على الممبرين تبعها فيعملوا اللي هو الفيستولا. ممكن انه لا، ممكن انه يكونوا متصلين على الممبرين. هلا لما يجي ايام انه الدكتور انه بده يخلع هذا سن من او سن من هدول المولر تيث، بيروح مثلا انه لازم يعمل صورة اشعة قبل عشان يتأكد من مكان المولر تيث او المولر توث اذا كان موجود جوا، اذا كان موجود بس على الممبرين ولا داخل وعالي وملتحم مع اللي هو الماكسيلري اير ساينس. اذا ملتحم مضطر انه يعمل عملية عشان يسكر الفراغ اللي رح يتركه السن، لانه اذا ما سكر رح يصير الاكل يفوت وعلى الماكسيلري اير ساينس ويعمل عندنا كثير مشاكل. ممكن انه اصابة هدول السنين باي انفكشن رح يأثر على الماكسيلري اير ساينس ويعملها انفكشن. هلا هون رح نحكي عن الماكسيلري اير ساينس، ليش انه هي من اكثر الاير ساينسز اللي ممكن انه يصير لها انفكشن. في سبب حكيته قبل شوي اللي هو الاسنان، انه ممكن يصير اي انفكشن موجود في هدول التيث يروح يعمل انفكشن في الماكسيلري اير ساينس. في اسباب ثانيه ما حكيتها. اول اشي انه الاوبننج تبعت هاي الاير ساينس اللي هي هون هاي اللي هي هون، هاي الاوبننج بتكون موجودة على السطح العلوي. بالتالي لما احنا نحتاج او لما هو بده يطلع سكريشنز فهو مضطر انه يعبي كل الاير ساينس عشان يطلع السكريشنز من فوق. فهاي هذا الاشي برضه عمل له انفكشن. ثالث اشي اللي هو اخر اشي انه في عندنا اللي هو الاير ساينسز الثانية مثل الانتيريور اثمويدال والفرونتال، بيكونوا اصلا متصلين مع بعض مع اللي هو الماكسيلري اير ساينس، انه كلياتهم بيكونوا متصلين بالميدل مياتس اوف ذا نوز. الميدل مياتس اوف ذا نوز انه احنا بنقدر نشوفها عند الميدل كونكا اللي هو يمكن استنى اشوف هون موجودة هون. هاي اللي هي الميدل مياتس اوف ذا نوز بيكونوا متصلين عليها من ورا، بالتالي بانهم كلهم متصلين مع بعض عليها، فبالتالي السكريشنز تبعتهم تنتقل من واحد للثاني. ممكن يعمل انفكشن، ان صار في عندنا اي انفكشن بوحده من الاير ساينسز رح تاثر الماكسيلري لانها مرتبطه معهم. هلا هون رح الاقي اللي هلا عندي تاني اير ساينس اللي هو عباره عن الفرونتال اير ساينس، بيكون موجود بالفرونتال بون، بتلاقيها فوق العين اللي هي في هاي المنطقه. هاي ثواني هي اصلا حكينا اللي هي عباره عن بير، بتكون واحد يمين وواحد يسار، بيكون مفصول عن بعض بسبتم، بيكون موجودين بالفرونتال بون اكيد لانه اصلا اسمه فرونتال اير ساينسز. سفيرويدال اير ساينس بيكون موجود بالبادي اوف سفيرويد بالذات، بيكون موجود ورا العين، عنده جهه يمين وجهه يسار، بيكون اصلا مرتبط من قدام اللي هو سوبيريورلي من فوق، بيكون مرتبط مع البيتيوتري جلاند، بيكون مرتبط لاترالي مع التنتين اللي هم الكافرنس ساينس. كافرنس ساينس هم هدول لونهم ازرق، وهاي البيتيوتري جلاند. هون يمكن في صوره اوضح حطيتها، هاي البيتيوتري جلاند وهاي اللي هم الكافرنس ساينس، وهدول هم عبارة عن السفينويدال اير ساينس. وهون هيك على السريع نراجع اللي هو الأربعة اللي هو الفور اير ساينسز الموجودة. الفرونتا اللي بتكون من فوق، والجهة الثانية بيكون فيها اللي هو البير تبعها. الإثمويد هيها هون، وهاي احنا برضه بنقدر نشوفها، بنقدر نشوفها من قدام اللي هو تعطينا اللي هو الانتي، لسه ما حكينا عنها تمام خلاص. نقدر نشوفها من قدام، بنقدر نشوفها من ورا، بنقدر نعمل زي هيك سكشن ونشوفها. والسفيرويد هيها بنشوفها بتكون موجودة لورا آخر شيء. هلا رح نيجي نحكي عن النوع الرابع اللي هو عبارة عن الثمويدال اير ساينس. الثمويدال اير ساينس هي اصلا تقسم لثلاث جروبات. اول واحد اللي هو عبارة عن انتيرير، ثاني واحد ميدل، ثالث واحد بوستيرير. الانتيرير انا بقدر اشوفه من قدام، لما اطلع على الوجه مثلا بقدر اشوفه، او هو لما اخذ اللي هو سجل كثير صغير من قدام. والبوستيرير انا بقدر اشوفه من ورا، يعني اخر شيء لما اطلع من ورا بقدر اشوفه. اما الميدل لما اخذ لازم اخذ كورونال سكشن عشان اشوفه، اللي هو هذا هو الميدل الموجود بالرسمه هاي. هون بشوفه اللي هو الميدل لما اعمل كورونال سكشن. فهون بلاحظ انه الميدل بيكون مرتبط مع الاوربتس، بالتالي اي انفكشن بصير بالميدل اثمويدال سيلز رح يعمل انفكشن في الاوربتس. نشوف بس الانتيريور والبوستيريور قبل ما نكمل. هدول انتيريور اللي احنا رح نشوفهم من قدام، وهدول بوستيريور اللي احنا رح نشوفهم بالعين من ورا. هلا رح نكمل.
هلا رح نحكي عن النوز اللي هو اصلا هو عباره عن اهم شيء في الاير باسج. هو اصلا عباره عن تو nasal cavities اللي هو separated by a septum، بيكونوا مفصولين عن بعض. هدول اللي هو تو nasal cavities، التو nasal cavities لهم كثير اهميه. اول شيء انهم عم بيعملوا warming للاير، وعم يعملوا cleaning الكلينينج لهذا الاير من الدست والبكتيريا، لانه لو ما كان في عندنا في شعيرات بتكون موجوده بالانف تعمل كلينينج لهاي الدست وهاي البكتيريا، فلو ما كانت موجوده رح يفوت عندنا كثير من البكتيريا والدست. هلا في عندنا جهاز المناعه، وعندنا اجهزه كثيره بتحاول انه تنظف هذا الاير، بس هو فعليا اول جهاز بيقوم بتصدى لهاي الدست والبكتيريا، واللي هو بتخلص من الاحجام الكبيره منها اللي هو عباره عن النوز. هلا رح نحكي عن اللي هو الجهه الخارجيه للنوز، اللي هو الجهه اللي احنا بنشوفها بعينينا، اللي هو بتتكون من فوق من عظمه اللي بنعرفها اللي احنا اخذناها اللي هو عباره عن تو nasal pods، ومن ورا بتتكون من كارتلج، قصدي من قدام بتتكون من كارتلج بنسميها اللي هو الكارتلجينس فريم ورك. هلا رح نحكي عن النيزل كافيتي. النيزل كافيتي تقسم لقسمين يمين ويسار مفصولين بسبتم مثل ما حكينا في البدايه. طبعا كل كافيتي منها بتفتح من جهتين، تفتح من قدام اللي هو على الفيس، تفتح من ورا على النيزوفارينكس، عفوا تفتح من ورا على النيزوفارينكس. حكينا انه من قدام تفتح anterior اللي على الفيس. طبعا شو بنسمي هاي الفتحه؟ بنسميها نوسترلز اللي بتفتح على الفيس. من ورا اللي بتفتح على النيزوفارينكس بنسميها كوانا. هلا رح نحكي عن من ايش بتكون اللي هو الجهات اللي بتكون منها النيزل كافيتيز، او اللي هو بتتكون ايش بتكون من روف اكيد، وبتكون من فلور اكيد، وبتكون من ميديا ولاترال وولز. هلا اول شيء رح نحكي عن الروف. اذا بتتذكر الرسمه اللي حكينا انه انا بقدر لما اخذ سكشن لما اخذ اللي هو ساجيتال سكشن بقدر اشوف الثمويدال، صح؟ اللي هو الثمويدال اير ساينس، هون بيكون مكانها. فمكانها اللي هو عباره عن اللي هو الثمويد بون، فهاي هي ثمويد بون. وهاي حكينا اللي هو عباره عن السفينويدال اير ساينس، فهون في عندنا السفينويد بون. هون اللي هو عباره عن الفرونتال بون، وهاي اللي لو بنعرفها اللي هو حكينا عنها اللي هو بتكون superiorly اللي هي عباره عن النيزل بون. الفلور هارد بالات. هلا رح نيجي نحكي عن الميديال وول. الميديال وول من ايش بتكون؟ بتكون من هاد، بتكون اللي هو عباره عن النيزل سبتوم. الميديال وول اللي هو عباره عن النيزل سبتوم اللي بيفصل ما بين التو كافيتيز. من ايش بتكون من الثمويد اللي هو بيكون موجود من فوق، تمام؟ وبتكون من كارتلج، هاي الجهه هي عباره عن كارتلج اللي هو السبتال كارتلج. واخر اشي اللي من تحت اللي هو هذا الاخضر من تحت بفصل اللي هي عباره عن الفومر اللي بفصل من تحت، بفصل النيزل سبتم من تحت. الثمويد بفصل النيزل سبتم من فوق، والكارتلج اللي هو بفصله من تحت ومن قدام. هلا رح نيجي نحكي عن اللاترال وول. اللاترال وول بتكون من 4 elevations اللي هو عباره عن الكونكا، وعندنا 4 depressions اللي هم عباره عن ريسس. هلا رح نحكي عن elevations يعني هي عباره عن بروزات. بالتالي وين رح نطلع؟ لو elevation هاي بروز، هاد من فوق، هاد بروز، وهاد بروز، صح؟ فهلا رح نيجي نحكي هي هم 4 هم عباره عن هايست كونكا اللي هي بتكون خط رفيع كتير بيكون موجود فوق تقريبا بالرسم مش كتير واضح، بس هو موجود، بيكون موجود كتير، بيكون ملزق في اللي هو في الروف. superior كونكا هاي، والميدل كونكا، وهاي الانفيرير كونكا. طبعا الانفيرير كونكا هي بون لحالها مفصوله في الامبريولوجي، تكونت لحالها، وهي بون يعني هي بون منفصله عن هدول كلهم. هدول كلياتهم الثلاثه اللي هم الهايست والسوبيريور والميدل هم عباره عن الثمويد بون. اما اخر وحده من تحت هي لحالها عظمه اللي هي inferior كونكا، واصلا لما سميناها في البونز لما اخذناهم كانت inferior كانت حكينا انه هي inferior كونكا هي عباره عن عظمه او اللي هي عباره عن بون من البونز الموجوده في اللي هو في الانتيريور. فهي عظمه مفصوله لحالها، وهي عباره عن اكبر وحده فيهم، ومفصوله عن separate bone of skull، يعني هي عظمه منفصله تماما. الريسس اللي هي عبارة عن الأشياء اللي بتكون مجوفة لجوا، اللي هو أصلا بتكون عبارة عن الفراغات اللي موجودة ما بين هدول، تمام؟ هلا رح نيجي نحكي أول وحدة أول وحدة نسيبها شوي. superior meatus، هاي superior meatus، وهاي الميدل meatus، وهاي الانفيريور meatus اللي هو عبارة عن الفراغات اللي بتكون موجودة ما بينهم، ما بين الكونكا. اما السفينو اثمويدال ريسس هاي اللي هي اصلا اللي بتمر من خلالها الاوبننج تبع اللي هو السفينويدال اير ساينس. هاي السفينويدال اير ساينس، صح؟ هاي الاوبننج تبعها، معناته هذا الوول اللي بيكون موجود هون هو عباره عن سفينو اثمويدال ريسس. تمام؟ وهون في
رسمة تانية أوضح شوي عن موضوع اللي هو الكونكا والمياتس. من قدام لما اطلع انا من قدام بلاحظ انه انا عندي هون اللي هو السوبيريور، طبعا ما ببين عندي الهايست كونكا، ببين عندي بس اللي هو السوبيريور والميدل والانفيريور، ببين عندي اللي هو السوبيريور مياتس، انفيريور ميدل مياتس وانفيريور مياتس. برضه ما ببين عندي اللي هو السفيرا سفيروثمويدال ريسس. رح نحكي هلا عن السفيروثمويدال ريسس مثل ما حكينا اللي هي اصلا بتاخذ الابيك تبع السفينويدال اير ساينس، اللي هو السوبيريور مياتس. السوبيريور مياتس اللي هي احنا حكينا اللي هو بيكون موجود من فوق، هذا بياخذ الابيك تبع البوستيريور ثمويدال اير ساينس، تمام، اللي هو بيكون احنا بنقدر نشوفه من ورا. الميدل مياتس بياخذ منهم كلهم ما عدا البوستيريور اثمويدال اير ساينس وما عدا السفينويدال اير ساينس، يعني بياخذ من الميدل والانتيريور اثمويدال وبياخذ من الماكسيلري وبياخذ من الفرونتال اير ساينس. هلا الانفيريور هي عباره عن عضله مستقله، بالتالي ما رح تكون مرتبطه زي الباقيين بالاير ساينسز، رح تكون مرتبطه بشيء مختلف. هترتبط ب او هتاخذ الاوبننج تبعها من النيزو لاكريمال داكت، هيكون فيها اوبننج من النيزو لاكريمال داكت. ايش هذا اللي هو التيرز لما تنزل من العين بنلاحظ احيانا انه صار في عندنا سيلان بالانف، هذا سببه اللي هو النيزو لاكريمال داكت. هي عباره عن قناه بتوصل التيرز للانفيريور مياتس، بالتالي بصير في عندنا سيلان في الانف. السلام عليكم. هلا رح نكمل البارت 2 من الريسبيراتوري سيستم. رح نحكي عن الميوكوس ممبرين اللي بيغطي النيزل كافيتي. هلا اول شيء بدنا نعرف انه هو عن الفيستبيول اوف ذا نوز اللي هي عباره عن السمول دايليتيشن above the nostrils اللي بتكون فوق الاكسترنال نيزل اوبننجز، بتكون مغطيه بسكن من جوا. هاي السكن عليها شعر، احنا مثل ما بنعرف عشان الشعر يعمل كليننج للاير باسج من البكتيريا من الداست من هاي الاشياء. اما بقيه النيزل كافيتي بتكون مغطى بميوكس ممبرين. هذا الميوكس ممبرين بيكون نوعين، اما بيكون olfactory او بيكون ريسبيراتوري ميوكس ممبرين. olfactory يعني انه بيكون الثلث العلوي منه اللي هو اللي بنشوفه هون باللون الازرق، هذا الثلث العلوي بيكون هو عباره عن olfactory mucous membrane عشان نستطيع نعمل اللي هو عشان نستخدم حاسه الشم، هو اللي بيحتوي على المستقبلات اللي احنا من خلالها بنحس بالروائح. الريسبيراتوري ميوكس ممبرين اللي هو الزهري اللي بيغطي باقي النيزل كافيتي، هو مهمته انه يعمل كلين، يعمل ورم، يعمل مويستنس للاير باسج او اللي هو الاير اللي بفوت على هاي القناه. الفارنكس هو عبارة عن ماسكولا ممبرينس تيوب، يعني هو عبارة عن تيوب بتكون من ممبرينز وماسلز، بيكون طوله غاية من 12 ل 14 سم، بيمتد من قاعدة السكال لحد السادس من السيرفايكال فيرتبري. هون في خطأ الدكتور عدله، هون لازم يكون اللي هو السيرفايكال فيرتبرا، تمام. where it becomes continuous with the esophagus، يعني احنا هيك ضمنيا رح نعرف انه الاسوفيجس اللي هو المليء بيمتد او بيبدا من اللي هو السكس vertebra او السكس cervical vertebra. فهو عبارة عن تيوب، هذا التيوب بيكون لورا النوز وورا الاورال ورا اللارنكس، صح؟ فبالتالي احنا بنقدر نقسمه ل nasopharynx، oropharynx ولارنجيوفارynx. كتير مهم في البلع وكتير مهم في الريسبيريشن. وهلا مهم في الريسبيريشن لانه بيحتوي اصلا على اللي هو النيزوفارينكس، والنيزوفارينكس حكينا جزء من اللي هو القناه التنفسيه. وكتير مهم في البلع اللي هو في الاورو في اللارنجيوفارينكس. هلا رح نبلش بالنيزوفارينكس. النيزوفارينكس اللي هي عبارة عن الجزء من الفارينكس اللي بيكون ورا اللي هو النيزل كافيتي، بيرتبط من قدام مع النيزل كافيتي عن طريق اللي هو الفتحات الخلفية للأنف اللي هو عن طريق البوستيريور نيزل اوبننجز أو الانترنال اللي هو سميناهم بالبورت 1 الكوانا. inferiorly اللي هو من تحت بيكون بيرتبط مع الاوروفارينكس اللي هو عن طريق قناة، هاي القناة سميناها الفارنجيال اسموس. behind the pharyngeal opening of the auditory tube. هلا في عندنا هون هذا اللي هو عبارة عن pharyngeal opening of the auditory tube، هذا اللي هو اللي بيفتح على التمبانيك كافيتي او على اللي هو الاذن الوسطى. وفي عندنا برضه هدول اللي هم عبارة عن الفارنجيال تونسلز او اللي لهم اسم ثاني اسمه ادينويد، هم عبارة عن lymphoid tissue،
تمام. هلا في عند الناس او عند اللي هو الانفنتس او اللي هم الرضع، هدول ممكن انهم يتضخموا لسبب او نتائج، يعني اسباب مختلفه. ممكن انهم يتضخموا، غالبا بتصير هاي الحاله عند الانفنتس لدرجه انهم يسدوا هاي القناه. لما يسدوا هاي القناه بتصير عندنا كثير مشاكل. من هاي المشاكل انه رح يصير يشخر، رح يصير في عنده اللي هو الكلوجر للنوز، ما رح يقدر يسمع منيح لانه هيكون مضغط على التمبانيك كافيتي. رح يصير عنده كثير مشاكل، منها مشاكل بلع. فبتعمل كثير مشاكل موضوع اللي هو الانلارجمنت تبع الادينويد. هلا الاوروفارينكس، الاوروفارينكس اللي هو بتكون ورا الاورال كافيتي، هون اللي هي بتكون بالهيها باللون البرتقالي، بتكون موجوده ورا انتيريور، اللي بتكون متصله مع اللي هو مع الماوث كافيتي او مع الاورال كافيتي عن طريق اللي هو الاوروفارينجيال اسمس. نفرق هلا الاوروفارينجيال اسمس اللي هو بيربط ما بين الاوروفارينكس مع الماوث كافيتي، اما الفارينجيال اسمس اللي هو بيربط ما بين اللي هو النيزل كافيتي او النيزوفارينكس عفوا مع اللي هو الاوروفارينكس. It's continuous superiorly من فوق حكينا بترتبط عادي مع النيزل بارت، من تحت ترتبط مع اللي هو اللارynx بارت او اللي هو اللارنجيال بارت. بتحتوي على البالاتاين تونسلز، هاي اللي هي الجزء هون اللي ملون بالبرتقالي، هاي اللي هي عبارة عن البالاتاين تونسلز اللي بنقدر نشوفها بس تحت منا. هاي هون، هاي عبارة عن اللي هو البالاتاين تونسلز. anterior هلا برضه بتحتوي على الابيجلوتس، هذا هو الابيجلوتس اللي هو بيكون موجود في البوستيريور third of the tongue. هلا نحكي عن اللارنجيوفارينكس. اللارنجيوفارينكس اللي هي بتكون ورا اللارينكس، طبعا بترتبط anteriorly عادي مع الانلت اوف ذا لارينكس اكيد، بترتبط superiorly مع اللي هو مع الاورال بورت، وبترتبط inferiorly اللي هو بتكمل اللي هو الاوسوفيجس، لانه حكينا انه اللارينكس هو عباره عن نهايه الفارينكس، والفارينكس بنتهي عند C6 اللي هو الفقره السادسه من السيرفايكال فيرتبرا. فبعدها رح يكمل الاوسوفيجس، من عند بعد ما ينتهي اللارنجيوفارينكس بيكمل الاوسوفيجس، فبالتالي بيرتبط inferiorly مع اللي هو الاوسوفيجس. هلا رح نحكي عن اللارينكس بشكل خاص. اللارينكس هو عبارة عن part of the respiratory tract، هذا البارت له وظائف كتيرة. اوكي بيساعد في التنفس، وبرضه بيساعد في اللي هو في عمليات السوالوينج، وبيساعد في اللي هو في الباسج تبع الفود، بس وظيفته الرئيسية هي عبارة عن voice production. ليش؟ لأنه بيحتوي على الأحبال الصوتية. بما إنه بيحتوي على الأحبال الصوتية هو المسؤول عن الصوت، فهو أهم إشي أو أهم وظيفة من وظائف اللارينكس. بس في لها وظائف تانية مثل ما حكينا، إنه بتعمل prevent للباسج of food and foreign bodies through its outlet. كيف؟ إنه بيرتفع اللارينكس وبيسكر اللي هو بيسكر القناة عن طريق إنه بيطبق على الإبيجلوتس. طبعا من وين بيمتد لوين اللارينكس؟ حكينا انه نهايته، بما انه نهايته هي بداية اللي هو الاوسوفيكس، معناته نهايته هي C6، بس من وين ببلش؟ من C3. فهلا واحدة من الاختلافات ما بين الميل والفيميل اللي رح ناخذها بالريسبيراتوري سيستم هي عبارة عن طول هذا اللي هو طول هذا اللارينكس. فعند الرجال بيكون 44، عند الفيميل بيكون 36. هلا رح برضه رح نعرف اختلاف تاني ما بين الميل والفيميل. هلا من ايش بتكون هذا اللارينكس؟ اللارينكس اصلا هو عباره عن مجموعه من الكارتلج بتكون مرتبطه مع بعض عن طريق الممبرينز، بتحركها الواسلز، وبتكون محاطه بميوكس ممبرين ما فيها ولا اي بون. هلا الكارتلج اوف ذا لارينكس من ايش تتكون؟ تتكون من سنجل كارتلج ومن بيرد. هلا البيرد ما رح نحكي عنهم بالتفصيل نهائيا، هو بس رح نعرف اسمائهم وين موجودين. الارتينويد هدول شوي كبار، هدول ارتينويد. فوقيهم عندنا اللي هو الكارنيكيوليت، هدول اللي هم الكارنيكيولات الاصغر منهم بيكون فوقهم، وفي حفه كتير صغيره من فوق، هدول اللي هم الكيونيفورم. تمام. هلا رح نحكي شوي بالتفصيل عن اللي هو السنجل كارتلج اوف ذا لارينكس. السنجل كارتلج اوف ذا لارينكس هم ثلاثه: الثايرويد والكريكويد والابيجلوتس. الابيجلوتس هاي اللي بيكون شكلها مثل الورقه، بتكون موجوده ورا اللسان وورا الهايويد بون. بيكون لها البوستيريور سيرفيس تبعها فيه بيتس، هاي البيتس عشان الميوكس جلاندز. برضو من فوق بنلاحظ انه من فوق هي عباره عن فري، وبنلاحظ انها برود برضو واسعه، اما من تحت بيكون كتير ضيقه. هاي كل اشي احنا المفروض نعرفه عن الابيجلوتس. هلا رح نيجي نحكي عن الثايرويد. الثايرويد هي هذا الكارتلج اللي بيكون مفتوح من ورا ومسكر من قدام. هاي شكله، هاي مسكر من قدام مفتوح من ورا. تمام. من ايش بتكون؟ هو شكله مثل الاوبن باك.
بتكون من 2 لاميناز، بيكونوا من قدام مرتبطين مع بعض، anteriorly عادي بيكونوا يونايتد، بس من ورا بيكونوا منفصلين. طبعا هذا الاختلاف الثاني غير عن طول اللارynx، في اختلاف ثاني ما بين الميل والفيميل، هو عبارة عن الزاوية اللي بتكون ما بين هاي اللامينا. فالزاوية إذا كانت بتكون 120 عند الفيميل، بتكون 90 عند الميل. فبما إنها 90 عند الميل يعني بتكون بارزة أكتر، هذا اللي بيعمل عندنا آدمز آبل. هذا اختلاف بيكون ما بين الفيميل والميل، غير انه بيعمل آدمز آبل برضه هو له دخل بحدة الأحبال الصوتية، فبنلاقي حدة الصوت عند المرأة كتير أكتر من الرجل. بنلاقي انه الرجل صوته غليظ مش حاد، بينما المرأة صوتها حاد لأنه الزاوية كتير كبيرة، وهذا بيأثر على موضوع الأحبال الصوتية. هلا من قدام حكينا بيكونوا يونايتد وبيعملوا هذا هون بيكون في عندنا نوتش، هذا النوتش اسمه ثايرويد نوتش، عادي على اسم الكارتلج. هلا اخر وحده اللي هو الكريكويد كارتلج، هاي اللي هي هاي الكارتلج الوحيد اللي بتكون كامله، يعني اللي بتكون كومبليت، مش مفصوله يعني مش مفتوحه. فهاي هي الكارتلج الوحيده اللي بتكون هيك، بتكون انتيريور اللي عندها نوت ارش، ومن ورا عندها برود لامينا. وهذا كل اشي المفروض نعرفه عن الريسبيراتوري سيستم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا. يعطيكم الف عافيه.